هلا حبايب قلبي الغوالي، شلونكم؟ طبعا اليوم قعدت البنات، قلت لهم اقوى تحدي. التحدي هو شنو؟ هو اللي يرسمني اعطيه هاي 25. الله شاهد، اللي يجيبني ويرسمني. انا بارحه كنت قاعد يوم كانوا يرسموني، بس رسمه ما عجبني، فاليوم جيتهم من الشغل، استوني جيت، قلت لهم اللي يرسمني اعطيه 25. فتابع المقطع للنهايه، راح اخليهم يرسموني. هاي 25 هنا، يلا ابدوا. تابع المقطع، خلينا نشوفه هذا للنهاية. تباوع عنا. خلينا نشوفها للنهاية، خلينا نشوف صدق راح يجيبوها. كذا كذا كذا. انتوا بعد، انتوا وذكاكم، اذا ما رسمتوا عدل 25 هاي تروح. يما هاي منو؟ هاي 25 تروح. هاي من ياخذها؟ اني. من راح ياخذها؟ هاي معجونية. مو انا هسه انتوا اقوم للعالم همين يشوفوكم حتى يقولون رايهم المتابعين. راسم شعرك. هسه لحيتك خلصتيها. والله اريد الاسم. يلا يلا، يا سبع ياخذها. والله انا. يا سبع ياخذها. النبي انا. يلا كملي. والله شعرك. كيف بس. كملي بعد، انا من تكملين شوفيها المتابعين. يلا يلا يا بطل، اعطيكم بعد دقيقة. لا خلاص بعد. دقيقة واحدة، اذا ما كمل تخسرون ثلاثتكم. لا لا. يلا بعد دقيقة. لا خلاص هو. راح احسب. لا خرب روح. هو احسب 60 ثانية. واحد. اكيد تغير. اثنين. خاب انا بس الوجه. ثلاثة. طيب طالعت الجوزي. أربعة. لا. خمسة. 35. لا خانو يعني بعدين. 36، 37. لا. 38. كبيرة. 39، 40. بعد 10 ثواني. عرفت يا لون عيونك. واحد. اجاني جوزي، لا. اثنين. وجهي طيني، اخذت طيني عبوبي. ما هذا. ثلاثة. هذا الجوزي. خلصت توني. أربعة. طينا مجال اعمل لك. خمسة. خلاص عليك النبي بوصل. ستة. كم دقيقة؟ سبعة، 8، 9، 10. هذا هو. خلاص انا بس. هذا. بس العين، بس العين. لا، كافي، هذا هو. دقيقة. جيبي. العين ما خلوني. هاي لولو عود رسمتني بشرفكم، هسه هذا رسم. هاي وحده خسرتي يعني بشرفكم، وهذا وجهي. هاك يلا شوفوا، هاي خسرت. احلى. وانتي هاك، والله لا هو داري، لا هو مربع، لا هو. فهسه هاي 25 رجعت لي، وانا اشكركم. هذا هو، هذا هو، هذا هو.